أول شيء منحب نرحب بسعادة أنس لبنان العام الأستاذ روبير نعوم وعائلته، وخصوصا هالبنت الحلوة اللي جايبها تتفرج على أولادنا، إن شاء الله بكرة بتصير بالمدرسة. كمان منرحب بالرهبات والرهبان والكهنة وبالإعلام المهجري، وخصوصا أسرة تلفزيون بانوراما الفضائية. كمان منرحب بكل ضيوفنا وبأهالي أطفالنا رح يمثلوا مسرحية الكنز المسحور، واللي رح يفتتحوا المسرحية بالنشيدين الأسترالي واللبناني. يشجعنا بحضوره معنا، وجوده معنا أكيد اليوم فرحة كبيرة وسعادة زوجته كمان مع الطفل المهضوم. أهلا وسهلا في سعادة الأنصر، وجودك معنا اليوم فرحنا بشرفنا كممثل لبنان وطننا الأم العزيز. أهلا وسهلا فيك. جاي يشجعنا من خلال الأعلام، هذا صار ميسيس وكيل فريق الرهبات وكل الأهل يلي جايين اليوم تتسمعوا على مواهب ولادكم يلي استاذ شهر بعيني عم ينميلنا إياها، عم بيعطيها تشانس إنها تظهر للوجود. المواهب موجودة، إنما دائما مجرومين ينوجد حدا يفتح على هالمواهب، خليها تظهر تنمجد الله من خلالها. ولادكم موهوبين والله يزيدوا الموهبة، وهن كنزنا وكنزكم. المسرحية عن الكنز المسحور، هن الكنز المسحور يلي اليوم عم نتمتع فيه. الله يخلي لكم ياهن والله يديمون، والله خلينا اياكم كلكم وتانكوا على حضوركم وتشجيعكم. ان شاء الله بتتمتعوا بهالسهره يلي اكيد اكيد قبل ما نشوفها استاذ شهر بعيني معودنا على هالعبقريه النادره يلي من خلالها
عم نكتشفها كل سنة بعد سنة، وقد ما نشكره ما فينا نشكره هناك. أهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله بتقضوا سهرة ممتعة. On behalf of the staff and the students, we take this opportunity to thank the Marana Sisters of the Holy Family for the encouragement, support and dedication. We thank Sister Marlene for her kindness and devotion, nurturing our dreams always. Each kind word, every loving thought adds a touch of beauty to the world. We thank you most sincerely. We take this opportunity to say thank you to Charbel Banks. We acknowledge our outstanding talent in writing this play titled The Hidden Treasure and all the plays you have written in previous years. Who could write and direct so many plays? Only Charbel Bailey. Not only did you write the plays, but you were able to include all the students from year 5 and 6 with the speaking part, and year 3 and 4 included in the singing. We learned so much and enjoyed it all. We leave you with this thought. Nothing great was ever achieved without enthusiasm. We thank you, Charbel Bailey, for your great enthusiasm and talent always. We are indeed privileged to have such a professional writer, director, and Arabic teacher at Our Lady of Lebanon College. Thank you. أهلا وسهلا فيكم يا أهلي يا محبين، أهلا وسهلا فيكم يا أهلي يا محبين، من حب نحييكم بالأعزاء لإلكم والتحكي نديكم مع زهر المسائل.
خلوا من هون دوختونا، ما عندكم شغلي غير هالشغلي. زين زين هاي هاي، روحوا تعلموا بركي بتصيروا ناس مثل هالناس. بس مش الحق عليكم، الحق على المدرسة. لو كان عنا بهالضيعة مدرسة ما شفت حدا منكم أبدا. أنا ناطور الضيعة حامي الحمى، اللي بيسروا بدي يحبسوا، والما بيسروا كمان بدي يحبسوا. تعرفوا ليش؟ لأنه بيكون عم يقلع بيقطع لي رزقتي، فهمتوا؟ يا أهل الضيعة، يا سامعين الصوت، اركضوا علي. شو بك يا نجيب؟ فزعتني، صوتك واصل آخر الدنيا. جنية، شفت جنية، شعرها أبيض مثل التلج، وجسمها مغطى بالزهر، ووجهها داوي مثل الشمس. جنية؟ شفتها بالمنام أم باليقظة؟ باليقظة باليقظة، وقالت لي بضيعتكم في كنز كبير، اللي بيلاقيه بياخده. لا في جنية لا في بلوط يا نجيب، العرم طلت اللي عم تكرعوا بفرجيكم جوم الظهر. حق الله كنت عريب بطني، لا شربت عرق ولا دقت الخبز. الجنية اللي وصفتها بتشبه محنة، لا تقوم شفت محنة يا زلمي. علمي محنة شعرها أسود مثل الفحم، إذا مش صبغته يا حبيب أمك لونه أبيض مثل حليب عن ذاتي. شو صابن عن ذاتك يا أبو فارس؟ فيك تقلنا شو صابن عن ذاتك؟ كلكم تعرفوا شو صابن عن ذاتي، صاروا يموتوا وحدة ورا تاني. امتركت عند البونة وحكيت له قصتي، قال لي صلي مرة أبانا ومرة سلام ومطغف، وصرت كل ما صلي الأبانا والسلام تموت عنزي. تما دل عندي إلا عنزي وهدي، هون يوم عرب شيت عراس التلي وما عادت تنزل. قلت له انزل يا بارسة، وما كانت تنزل. قمت لي خلقي منها وقلت له يا بتنزلي هلا يا بفقعك مرة أبانا ومرة سلام وبلعك بالعنزات اللي مات. وإن شاء الله نزلت قبل ما تفقع الأبانا والسلام. نزلت مثل التوتو وعينيها بالأرض وما عاد تزعلني أبدا. ليش ما شافت شو صابوا غيرها؟ بدي أعرف ليش عنزاتك بس كانوا يرعوا مطرح ما بدن، بينما عن ذاتنا ممنوع يفشخوا برا أو يفتحوا تمن. أنا خي ناطور وعن ذاتي عن ذات الدولة، والدولة ما سمح لها تاكل شو ما بدها، واللي مش عجبه يدق راسه بالحيط. يا أختي اسكتي. يا أختي اسكتي، حلا بيخفوكي قليل ما خفيوا ناس. تنرجع الحديث الجنية وأم حنة، عفيقة أم حنة ما بتغطي جسمها بالزحر. أنت فستان مورد من أيام صف البرليك، شفتها لبسته أكثر من 60,000 مرة. شعرها أبيض فمنا، فستان مورد كمان فمنا، بس وجهها بيضوي مثل الشمس، هيدي مش ممكن بلعها. بلعها بلعها، محنة بشبابها ركعت جيش التركي، وحق الله كان وجهها بيضوي مثل الشمس. دخيلكن اركضوا علي، حدا منكن يندح البونة؟ شو بك يا ابو حنة؟ خير ان شاء الله. من وين بدو يجيني الخير؟ محنة ماتت. ماتت؟ محنة مات؟ لك كيف ماتت؟ بعدنا عم نذكرها بالخير. زهرت عليها الجنية من كتر ما خافت عدت على لسانها. كل هالقد لسانها طويلة تعدو؟ مع علمي ام حنة مقبع اسنانها وناطر تركب وجبة. ام حنة لسانها كانت ام حنة نيرتها قوية، كانت تفقي بزر وتطحن بلوط. قدت أسانة يعني ماتت.
الحمد لله على سلامتك. امبارح حديت لساني انجرح ندفي بس مرقت على خير. لازم نهني نجيب بسلامته، شاف الجنية والزمر بجلده. أنا خايفي تزهر علي الجنية وعد على لساني مثل أم حنة. يا عمي أنا عزبي وتحت نصيبي، بكي علي تموت. ما لازم نسكت أبدا، لازم بخر الدايا ومخلص من هالجنية. قولوا للبونا يبخر الضيعة ويرش مي مسلية قبل ما يقبلنا مثل محنة. لازم نجيب ساحر يفك السهر، الجنية بنت مسحورة ومعقول يتم بشجورة. والله أنا شايفي بدتمنا هي بشجورة مثل ما تمت محنة. أنا بعرف ساحر بيقصف رقبة الجنية بتلاق كلمات بس حيزي بختخ. قبل ما تبخروا وتجيبوا ساحر خلونا نحنا بالكنز، هذا بتوصل اللقمة عتمه وبيبزقها، هيدي الله ما قاله. لبين ما تحت بالكنز بتكون لحقتنا كلنا بأم حنة. تخيلكن جيبوا الخوري بخر الضيعة، أنا ما بدي عد على لساني، أنا بدي عيش اتنعم بشبابي. لا تخافوا ناتور الضيعة بيحميكن لأنه مجبور يحميكن، بس مين بدي يحمي ناتور هم المصيبة. إذا كان جيبوا أم حنة الله يرحم ترابها، شافوا الجنية يعني الكنز موجود وبده مين يحتفيه. بيني وبينك لو ما فتت أم حنة ما صدقت نجيب، كل عمري بعرفه كذاب ابن كذاب. بس هالمرة زبطت معه ولازم نتصرف. لازم نحضب الكنز قبل ما يهدى فيه غيرنا. إذا زهرت عليكم الجنية لا تخافوا، سلقوها مرة أبانا مرة سلام ولحقوها بعد زيت بوفارس. أقولكن بعد أي سهرة مخبى الكنز بدي في الأرض كلها تلاقيه مع دور جديد بيفلفلح. نيح يلي ذكرتني، لازم سن شفرات مع دوري أنا، تكيف ما ضربته اسمع عنين الأرض والكنز يندهلي. طا يا منصور عب جيبك دهب، عجل يا منصور الدهب